ازيكم يا حلوين واهلا بيكم مع فيديو جديد. معاكم انوجة. الفيديو النهاردة لطريقة المايونيز في البيت بطريقة سهلة وبسيطة وكمان رخيصة جدا جدا. طبعا اسعاره دلوقتي بقت غالية في السوبر ماركت، ولو انت كمان بتشتريه دايما فاكيد هيبقى غالي بالنسبة لك، لانه بينفع جنب اكلات كتير زي الكاتشب. وانا كنت عملت معاكم قبل كده طريقة الكاتشب الجاهز واحلى كمان، ودي كانت صورته. لو ما كنتيش شفتي طريقة الكاتشب هتلاقي فوق شريط ابيض هيظهر فيه الطريقة، بس كملي معايا الفيديو بتاع المايونيز الاول وارجعي القناة هتلاقي فيديو الكاتشب موجود. وطريقة المايونيز بتاعتي دي زي الجاهز بالظبط، مش عايزة اقول زي انضف شركة لانها مش انضف شركة، تعتبر اكتر شركة مشهورة او اكتر شركة الناس بتشتري منتجاتها وهي هاينز. فهي نفس الطعم بالظبط، الفرق الوحيد اللي هتلاقيه ان انت اللي هتعمليه هيكون انضف من اللي هتشتريه. كفاية حاجة انت ضامنة مكوناتها وكمان من غير مواد حافظة، وفي النتيجة في الاخر بتديكي نفس نتيجة الجاهز بالظبط. اتمنى يا رب طريقتي تعجبكم. بس قبل ما نبدأ الفيديو، لو انت اول مرة تشوفي قناتي دوسي على كلمة اشتراك او سبسكرايب اللي لونها احمر تحت الفيديو، واهم حاجة دوسي على الجرس الصغير هيظهر لك قائمة، دوسي على كلمة الكل، ده جرس الاشعارات، عن طريقه هيوصلك كل فيديوهاتي الجديدة. ويلا بينا نبدأ الفيديو. اول حاجة في المكونات، حطيت في الحلة كوباية من المية ومية عادية من الحنفية، وعليها معلقتين من النشا، معلقتين كبار، وهقلب النشا مع المية على البارد، وهتسيبيهم على النار لحد لما القوام يتقل شوية بشوية. هتفضلي تقلبي كده لمدة دقيقة او دقيقتين، يعني مش هتاخد معاكي اي وقت خالص. وده كده هيكون شكلها، طبعا القوام تقيل جدا وهو ده القوام المطلوب. تاني خطوة هبدأ اعملها، هحتاج فيها الخلاط وحطيت فيه بيضتين، وهشغل الخلاط لمدة دقيقة واحدة. اهم خطوة هبدأ اعملها وهي اني احط المية بالنشا وهي سخنة على البيض، يعني مجرد ما بتشيليها من على النار بتحطيها على طول في الخلاط، وبكده تكوني بتعملي بسترة للبيض علشان ما يكونش ليه اي اضرار. يعني ما ينفعش تستني عليهم لحد لما يبردوا، انتي مجرد ما تحطي البيض في الخلاط تكوني بتجهزي المية بالنشا على البوتاجاز علشان تكون درجة حرارتهم عالية جدا، وبعدين تحطيهم على البيض على طول. كده خلاص المية والنشا والبيض اختلطوا مع بعض في الخلاط كويس، وطبعا شلت غطا الخلاط لاني هحتاج ان اضيف باقي المكونات والخلاط شغال. ودلوقتي هضيف معلقتين ونص من الخل تدريجيا.
هبدأ بقى احط الزيت. انا حطيت كوباية كبيرة ونص من الزيت، بس اهم حاجة انك ما تحطيش الزيت مرة واحدة، لازم ينزل تدريجيا، وكمان خيط رفيع قوي زي ما انت شايفة كده في الفيديو. انها بتفرق لو انت حطيتي الزيت مرة واحدة هتلاقي القوام اختلف معاكي تماما، ومش هيديكي قوام المايونيز اللي زي الجاهز. فلازم تهتمي بالخطوات البسيطة دي. الاهم من المقادير والمكونات ان تمشي على الخطوات صح. اخر حاجة هضيفها هي نص معلقة صغيرة من الملح، وكمان معلقة كبيرة من السكر. وبكده خلاص مكونات والمقادير بتاعة المايونيز خلصت. وده كده هيكون القوام بتاعه، بس طبعا ده مش القوام النهائي، هو خفيف جدا علشان المية بالنشا اللي حطيناها درجة حرارتهم عالية. مجرد بس ما بيبرد بيبدأ يتقل معاكي شوية بشوية، وهيوصل للقوام المطلوب اللي احنا عايزينه. والجزء ده حابين ان انا اصوره علشان اوريكي ازاي هو فعلا موفر ورخيص، ويعتبر مفيش وجه مقارنة بين تمن المكونات اللي عملنا بيها المايونيز في البيت وبين تمنه الجاهز من بره. انا استخدمت الميزان بالجرامات، ولغيت طبعا وزن البولة علشان يظهر لي وزن المايونيز بس. وده كده الوزن النهائي للمايونيز 378 جرام. عملتهم من كوباية من المية ومعلقتين نشا وكوباية ونص من الزيت وبيضتين، معلقتين ونص خل ومعلقة سكر ونص معلقة من الملح. دي كده كل المكونات اللي احتاجتها في المايونيز. فطبعا مفيش وجه مقارنة زي ما قلت. الحاجات اللي انا استعملتها موجودة عندي في البيت، ما دفعتش فيها اي حاجة، يعتبر ما كلفتنيش حاجة بمعنى اصح، غير لما تشتريه من بره. لو عندك بقى البرطمانات القديمة بتاعة المايونيز، انا كان عندي واحد، هبدأ احط فيها الكمية اللي انا عملتها، بس البرطمان ده صغير، فباقي الكمية هحطها في حاجة تانية. وطبعا اولادك لما يشوفوا الشكل ده عمرهم ما هيتخيلوا ان انت عاملاه في البيت، ولا هيفرقوا في الشكل ولا اللون ولا القوام ولا الطعم ولا اي حاجة خالص. وطبعا القوام بتاعه بدأ يتقل عن ما كان في الخلاط. ده كده يعتبر كمان لسه دافي، مجرد بس ما بتدخليه التلاجة القوام بيبقى زي الجاهز بالظبط، وزي ما شفتي في اول الفيديو هتشوفيه دلوقتي كمان. واخر حاجة بالنسبة لطريقة حفظه، طبعا هتحتفظي بيه في التلاجة وهيقعد معاكي لمدة اسبوع، مش اكتر من اسبوع، علشان هو مفهوش مواد حافظة. بس لو عملتي كمية صغيرة زي اللي انا عملتها وانتي بتستعمليه كتير فهيخلص على طول، ويخلص قبل ما الاسبوع كمان يخلص. وده كده في النهاية هيكون شكله بعد لما برد. وبكده خلص فيديو النهاردة، وخلصت كمان طريقتي. اتمنى يا رب الطريقة تكون عجبتكم، ولو عجبك الفيديو ما تنسيش تدوسي لايك على الفيديو وشير لاصحابك علشان هما كمان يجربوا الطريقة، واستنيني في الفيديو الجاي ان شاء الله.